مرحبا بكم أصدقائي. وتتمة على الفيديوهات السابقة غنقوم بواحد التمرين. غناخدو une poutre sollicitée par un moment de flexion بحيث عندنا le moment est égal, le moment MU est égal 0,05 méganewton fois le mètre. بحيث la poutre عندها une section rectangulaire كما كنشوفو في الصورة هنا، بحيث أن عندنا في المعطيات أن H إيكال 40 سنتيمتر و D إيكال 20 سنتيمتر، و D غتكون عندنا كتساوي 40 غنقصو منها لونغوباج هو 5 سنتيمتر، بحيث غتساوي عندنا D غتساوي عندنا 35 سنتيمتر. دونك المعطيات ديال هاد لابوتر هو أن كنعرفو أن اش كتساوي 40 سنتيمتر كما كنشوفو هنا 40 سنتيمتر، و عندنا بي إيكال 20 سنتيمتر، لو بي إيكال 20 سنتيمتر، و دي من هنا من الراس ديال لابوتر تا لي زارماتور طوندو هي 35 سنتيمتر. كتاخد 40 كتنقص منها لونغوباج، كنقص عندنا لونغوباج هو 5 سنتيمتر كيعطيك 35 سنتيمتر. دونك 40 ناقص 5 35 سنتيمتر. و اف سي 28 تعطينا في المعطيات ان 25 ميجا باسكال، 25 ميجا باسكال، ولا ليميت الاستيك ديال لاسي هي 500 ميجا باسكال. دونك في التمرين خاصنا نكالكوليو لو فيغاياج دو لا بوتر. خاصنا نكالكوليو لو فيغاياج ديال هاد لا بوتر. Donc, pour calculer le ferraillage de la poutre, غنشوفو هنا لي دوني. المومون MU تعطانا في التمرين هو 0,05 ميغا نيوتن فوا لو متر. هذا هو المهم حيت غيساعدنا باش نديرو الفيراياج. دونك عندنا لو مومون قلنا 0,05 ميغا نيوتن فوا لو متر. دونك وعندنا بي هي 20 سنتيمتر، عندنا دي هي 35 سنتيمتر، عندنا اف سي 28 هي 25 ميجا باسكال، عندنا ليميت الاستيك 500 ميجا باسكال. اذا هنا غنكالكوليو لو مي. اذا هنا عندنا المعطيات باش نكالكوليو مي إيكال ا لو مومون سور بي fois d carré fois la contrainte de béton. Donc, أولهم خصنا نكالكوليو la contrainte de béton. Donc, la contrainte de béton قلنا كتساوي 0,85 fois FC28 sur la coefficient de béton, la coefficient de sécurité de béton. Donc, est égal, donc 0,85 fois FC28 اللي كتساوي 25 ميجا باسكال sur 1,5 la coefficient de béton, donc est égal à 14,16 ميجا باسكال، 14,16 ميجا باسكال. Donc nous calculons la contrainte de béton. Donc mu est égal à le moment sur B fois D carré fois la contrainte de béton. إذا تساوي 0, le moment 0,5 اللي تعطانا في التمرين على عندنا بي إيكال 20 سنتيمتر غنحولها للمتر، دونك 0,2، وعندنا دي هي 0,35 هي كنحولها للمتر كاري فوا غنضربوها في 14,16 لا كونترانت دو بيتون. دونك ميو كتساوي عندنا 0,144. إذا هنا خصنا نقارنوها ب مي ار. إذا هنا عطيتكم مي ار شحال كتساوي
اذا كنا كنتعاملوا مع كنا كنخدموا اف او كتساوي 400 ميجا باسكال، مي ار كتساوي 0.391. الا كنا كنخدموا حنا في التمرين دابا عندنا 500 ميجا باسكال، دونك لا ليميت الاستيك، دونك اف او ايتيغال ديال 500 ميجا باسكال مي ار كتساوي 0.372. دونك مي ار ايتيغال 0.372، دونك هي راه كبر من مي. إذا هنا كنستنتجو أن مي ار est supérieur à mu، دونك هنا معندناش لي زارماتور كومبريمي. دونك هنا غنتعاملو في هاد الجهة، هنا اللي كنشوفو غنخدمو بهاد غنخدمو في هاد الجهة اللي مفيهاش on n'a pas les armatures comprimées، عندنا غير les armatures tendues، عندنا les armatures tendues. دونك خرجت لنا مي ار اللي كتساوي 0.372 كبر أو تساوي كبر من تساوي مي اللي كانت خرجت لنا 0.144. إذا هنا كبر مي ار est supérieur ou égal à mu، donc on n'a pas les armatures comprimées. donc في البيفو A، هذا البيفو A، دونك غنعتمدو على الجهة الأخرى هنا، هاد لي فالور هنا باش نكالكوليو لي زارماتور طوندو. إذا خصنا أولهم هنا عندنا غنكالكوليو لا كونترانت داسيي. La contrainte d'acier est égale FE, la limite élastique, sur le coefficient de sécurité de l'acier. إذا FE كتساوي عندنا 500 ميجا باسكال على 1.15 لو كوفيسيون ديال لاسي، كتساوي عندنا غنحسبوها غتساوي عندنا 434.782 ميجا باسكال. دونك لا كونترانت هنا ديال لاسي 434.782 ميجا باسكال. إذا هنا عاوتاني خاصنا من بعد غنكالكوليو الفا كنعرفو أنها كتساوي 1.25 عامل لواحد موان الغاسين ديال واحد موان جوج فوا مو راه حسبناها من قبل. إذا كتساوي 1.25 عامل لواحد موان لاغاسين واحد موان جوج غنضربوها في مو هي 0.144. دونك في الاخر غتخرج لنا الفا كتساوي 0.195. دونك الفا كتساوي عندنا 0.195. دونك من بعد غنكالكوليو زد كما كنشوفو هنا ان زد كنعرفو انها كتساوي دي عامل لواحد موان 0.4 فوا الفا، والفا حسبناها قبل كتساوي 0.195. دونك غنكالكوليو زد 0. دي كتساوي عندنا 0.35 عامل لواحد موان 0.4 فوا الفا اللي كتساوي عندنا 0.195. دونك كيساوي عندنا زد كتساوي عندنا 0.3227 متر بالمتر، زد بالمتر. دونك حنا حسبنا زد كتساوي عندنا 0.3227 متر. إذا غنكالكوليو هنا لي زارماتور طوندو لي سيكسيون طوندو. دونك كتساوي عندنا أن لو مومون راه عندنا هو 0.05، زد راه حسبناها هي 0.3227، وعندنا لا كونترانت داسي هي كتساوي عندنا حسبناها قبل هي 434.472. دونك غنحسبو لي زارماتور طوندوي. دونك 0.05 على 0.3227 فوا 434.482. إذا كتساوي عندنا
كيساوي عندنا هادشي، غيساوي عندنا 3.56 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. دونك حسبنا لي زارماتور طوندو، لقينا هي 3.56 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. دونك خاصنا نحولوها لسنتيمتر كاري. فاش غنضربوها في 10 أس 4 غتعطينا لي زارماتور طوندي كتساوي 3.56 سنتيمتر كاري. دونك كالكولينا لي زارماتور طوندو كتساوي عندنا 3.56 في 10 أس ناقص 4 متر كاري. خاصنا نحولوها لسنتيمتر كاري، غنضربوها في 10 أس 4. دونك لي زارماتور طوندو إيكال 3.56 سنتيمتر كاري. دونك كالكولينا لي سيكسيون طوندو لي زارماتور طوندو. دونك لقينا هي 3.56 سنتيمتر كاري بالنسبة للتمرين، 3.56 سنتيمتر كاري. إذا غنحتاجو الطابلو. علاش كنحولو بالسنتيمتر كاري؟ حيت لأن في الطابلو كيخدم غير بالسنتيمتر كاري. دونك حولنا للسنتيمتر كاري، لقينا أن لي زارماتور طوندي كتساوي 3.56 سنتيمتر كاري. غنمشيو للطابلو. دونك هنا الطابلو فيه هنا لي ديامتر ديال الحديد، وعندنا شحال من برا غنحتاجو. هنا عندنا لو ديامتر، بحال هنا عندنا 6-8 كنستعملوهم في لي كادر، غالبا في لي كادر، ومن 10 حتى ل 25 كنستعملوهم في لونجيتيدينال. بالنسبة للباتيمو غالبا ما كنفوتوش 25 في الديامتر. إذا هنا لقينا شحال لقينا حنا، لقينا 3.56. إذا غنجيو للطابلو، مثلا هنا في الديامتر 12 شحال غنحتاجو؟ لاحظنا أن 3 البارات ديال 12 عطاتنا 3.39. دونك غنحتاجو هنا 3 البارات ديال 12، ولا غنحتاجو كاع 3 البارات ديال 14 باش نكونو أكثر سيكوريزي أكثر. دونك راه غنختارو ناخدو 3 البارات ديال 14 هي 4.62. راه فايتة داكشي لي خرج لينا. ولا ناخدو 3 البارات ديال 12، ولا كاع ناخدو 5 البارات ديال 10. 5 البارات ديال 10 عطاتنا 3.93. إذا قلنا هنا في التحت زارماتور طوندي هما اللي كنحسبو دابا. قلت لك غنحتاجو 3 البارات ديال 12، كما قلت لك راه 3 البارات ديال 12 خرجت لينا 3.39. دونك راه فتنا، غنحتاجو 3 البارات ديال 12، ولا غنحتاجو 3 البارات ديال 14. لا بغينا نكون اكثر سيكوريزي 3 البارات ديال 14. وفي الفوق راه كنديروها المونطاج فوق، حيت ميمكنش غتخلي البارة غدير لي زارماتور تحت وما ديرهمش الفوق. في الشونتي راه كتلقى الفوق والتحت. دونك راه هنا غنديرو البارات ديال المونطاج، اما دير 3 ديال 8 ولا 3 ديال 6. إذا هنا البارات ديال 8 و 3 البارات ديال 6. Merci de votre attention. شكرا أصدقائي على المشاهدة. اضغطوا على جرس حتى يأتيكم كل جديد. شكرا أصدقائي.